السبرديلات راه ماركات ديال الالمان. السبرديله الغالية هنايا دايرة 250 درهم. حنا راه كنموتوا على السبرديله، نديروا ليها بحال هكا حويجات كي دايرين. 2200، 110 درهم، 25 درهم، 25 درهم، 12 درهم، 25 درهم. دابا صحابكم هذه خاسرة وقيله كتبقى تكتبها 25، راه دابا الاثمنه. خويا المغربي، اختي المغربيه، السلام عليكم. هذا مول صغير فيه هاد كوفلاند كبيرة بزاف. كوفلاند موجودة كاينه، ولكن كيكونوا عاديين. هاد كوفلاند كبيرة بزاف. انا بغيت نوريكم واحد ال rayon في كوفلاند، حيت كوفلاند ماشي كلها رخيصة، ولكن عندهم واحد البلاصة rayon متخصص مخصصين غير البرومو، فهمتي؟ غير ال solde. كوفلاند هذا سيدي محل ديال الالمان، و حالين بزاف، كاين شي 1500 محل في اوروبا كاملة، ولكن كاين في شي 8 البلدان. ضاربني شوية البرد. وكاين في الالمان، بولونيا، في التشيك، سلوفاكيا، رومانيا، بلغاريا، كرواتيا، و ديك المولدافي راه كيديو تا هما بالرومانيه، جاو في الشمال ديال رومانيا. هادو هما البلدان اللي جا فيهم. ما عرفتش بحال سمعت في 2025 بحال شي واحد في فرنسا، ما عرفتش تقولوا لي واش بصح ولا لا. هو يا هايبر ماركت كبير فيه كل شيء واعر صراحة، وفيه السلعة ديالهم وديال بولونيا وديال كل شيء وديال الألمان بزاف. ولكن أنا اللي جايبكم على قبالو هو هاد البلاصة، هاد البلاصة اللي كتشوفوا فيها كاع التيكيتات بالليموني، l'orange كامل داكشي. هاد البلاصة حتى لهنا، انت غادي حتى لهنا. شتي ما كاينش داكشي محطوط بحال، يعني محطوط بحال القصارية. ها انت كلشي محطوط بحال القصارية. علاش؟ ما كاين غير كاع داكشي ناقصين منه حاطينو جامعينو هنايا. هاد les rayons هادو فاش كتجي كتلقى الهميزة صراحة. مثلا عندك اسيدي هادشي كامل ما كاينش الاورو باش نتفاهموا. راه كاين الزلوتي، 10 زلوتي 25 درهم، 20 زلوتي 50 درهم. بحال دابا كندير 100 درهم ولا داير 50 درهم كيدوخ هادشي. انايا كنمشي للماكينه اللي فيها هذيك اللي كدير فيها ال code-barres ويخرج لك الثمن، حيتاش كندوخ وسط من هاد التيكيتات، حيت داكشي صافي ما كيبقاش مستف، فهمتي؟ ما بقاش مستف داكشي، ولا عم مخلط السبرديلات هنايا ولات هنايا، صافي كيولي هادو كيصلحوا. هادو واعرين ديال الثلج، salopettes الوليدات، بلا ما ندويو على يعني كاين من كل شيء. شوف دابا هنا ملي كتجي لهاد ال rayon هذا كتولي style قيصرية، ما غاديش تبقى تولي تقلب وتقلب على البياسه وتقلب على la taille ديالك. السبرديلات راه ماركات ديال الالمان، واخا حنا بصح مضروبين على داكشي ديال الماركات. الواحد الا ما كانش كاين شي نوع، الا ما كانش اديداس نايك، حيت كيبغي يشوف هو ديك ال marque. ولكن راه ملي كتجي تشوف ال qualité كاينه شي حاجة باش تبدل. ها هما نيت هادوك ال salopettes، ها هما كيتلبسوا بحال هكا الدراري الصغار هادو، فهمتي؟ وعاد كيلبس فوق منه جاكيطه. كينفعوا هادو في الثلج بزاف والبرد، كينفعوا بزاف. هما حوايج البرد، بيجامات، ما كاينش 100% قطن، ماشي بوليستير ولا الواعره. ثاني هنايا ما تقدر تلقاهم مترجمين لك كلشي ب7000 لغة، ما تلقاش français، ما تلقاش l'anglais، شي ما كاينش. كاين بولونيا وسلوفاكيا، بلغاريا، Deutsch يعني الالمانية، الرومانية. من هاد اللعيبات ديال التريكوات هادو. المهم زلوتي هو 2 درهم ونص باش نتفاهم. هنا داير لك اي حاجة كاينه في هذا الصندوق شا كتبقى ب 12 درهم ونص تقريبا، اي حاجة. يعني انت واشنو غادي تلقى. السبرديله الغالية هنايا دايرة 250 درهم الغالية. Sneakers Tricky Star، يعني كما قلت لكم كاينين الماركات ديالهم هاهم. راه ما تلقاش هنايا الفرونسي، ما تلقاش الالمان، هاهي Germany، هاي ماركة ماشي داكشي اللي كتعرف نايح. حيت كما قلت لكم من حنا وجبد واحد الوقت زعما خاص تبان لك نايك، هذا هادي ما معروفاش ما عندناش، ولكن راه المانية هادي، حنا عارفين السلعة ديالهم كيفاش دايرة. بيجامات نفس الحاجة ثاني هاهما. هادو ديال هذا خديت واحد ديال البيكالا، كيصلح تزيد هاد ال layer هذا كينفع. اما الموطوات هنايا راه السراول ما نساليوش. هاهم شو 15 15 ما كاملاش حتى 15، نقول واحد 40 درهم هنايا، 40 درهم هادشي. Les sweats هادو اللي دايرين la coupe ديالهم بحال هكا، كاينين في الكحل وكاع الالوان. ها هي ماكينة ديال القهوة. شا switch on كدير 1800 درهم. هذا الدراري الصغار ديال البرد les bébés، هذا بقى ب45 درهم. يعني اي حاجة كاينه هنا ما فايتاش 50 درهم، هادشي اللي كاتبين دابا في هذيك التيكيت. هذا بقى ب45، هذا كيلبسوه ال bébé في الثلج. Aspirateur كلشي شوف من كلشي، السبرديلات. شوف هذا New Essential ديالهم. هذا سبرديله ديال ال footing، شا هاي 200 درهم، 4000 ريال. نعاود نوريكم تاني منين. هاي منمشيوش بعيد ديالهم، شا كوفلاند السلعة ديال الالمان. السبرديله ديال الجرا علاش ضروري نتايا غادي تضرب خارجه تعرق، ضروري خاص تكون هنايا ASICS ولا New Balance ولا كانت مزيانه قاضي الغرض. حنا راه كنموتو على السبرديله نديرو ليها بحال هكا، كتحس بال qualité فهمتي. وهادي ديال الرجال بصح، هادوك الماركات كيبقاو بوحدهم. ماشي ال sport كيما قلت لكم. هادو راه رخاص، هادو ديال هاهما كاينين كاع نمشيو دابا نشوف الثمن ديالهم. هادو ديال ال sport هنا راه عندي معايا حتى هذا، نوريكم هاد ال polaire هذا، شي هاد les polaires ديال الدراري الصغار. حنا غاديين ها هو هاد ال polaire وهاد les sweats، هاد ال sweat ديال البنات. هاد كيكون ال coupe ديالو دايرة بحال هكا، من la coupe ديالو ديال بين ديال البنات، كاين ديال الرجال تا هما. غنهزو كلشي نوريكم، غاديين غادي تشوف شنو كاين. 10 شتيه 25 درهم، واش ما تسطاش 25 درهم. 12 درهم. كاينه شي حاجة اكثر من هكا؟ نسيت لكم هذا، ها هو sweat كاع 40 بقى ب100 درهم. ها هو شو ال sweat كي داير، شو la coupe ديالو كي داير. وال polaire نسيتو، ال polaire ديال الدراري الصغار هذا واعرين هذا. شوف فيه حتى اللعيبة ديال، نحط هنا باش نوريكم على شاف الدراري الصغار. حنا عارفين ديما مع الكمام المشكلة، كتخشي الصبيع هنايا تبقى مجموع وسخون. ها هو 25 درهم. شتيها هذا. راه قلت لكم بلاصة انا كيدخلني الشك باش كنشوف هذوك التيكيتات، كنجي لهاد الماكينة باش نتاكد. حوايج البرد سخون، هذا سخون بزاف ديال الدراري الصغار. حوايج البرد هنايا حيت عندهم واحد البرد، بيجامات ما ندويوش على هادشي ديال هادشي، ما هادشي الثمن ديال هذا ensemble ديال جوج الحوايج ديال الدراري الصغار ما يمكنش، وحتى ديال الكبار راك شفتهم. هذا 25 درهم وسخون. هذا ensemble ديال جوج. دابا صحابكم هادي خاسرة وقيلا كتبقى تكتبها 25، راه دابا الاثمنه بلاتي. والله حتى هو 25. هادو البرد والثلج. شوف حويجات كي دايرين، ديما كيديروا هاد لاستيك اللور لتحت باش كيبقى جمال. شو كيدير؟ وهذا salopette اللي قلت لكم كتلبسو، ها هي حطه، ها انت تهنيتي منه في البرد. شتي؟ كمد، يلا خرج تلعب واخا يكون -10. ها كاين في الانواع والاشكال والالوان. شو هادي combinaison كاملة، هادي سخونة، هادي هي snowsuit، هادي ديال الثلج، هادي هما هادو ديال الشتا. حنا هذا ديال الثلج كيكونوا سخان، تديرهمش كيكون اللي ما عندهم هذا هنا كيكونوا دايرين الثمن غيكون داير واحد 150 درهم ولا 35، داير 87 درهم. ها شو فاش كتشوف تولف على الرخاء 87 كتقول غالية شوية، كتصر 45 يعني 100 2200 110 درهم، 110 درهم la veste. هادي وهادي بشحال؟ وقيلا 200 درهم، 200 درهم عندك هادو بجوج كاملين. شي قلنا 87 في هادو ديال الشتا بوحدهم. الطاقية طاحت ليا، نديرها في الصاك باش متبقاش طاح ليا. 60 درهم تقريبا، 50 درهم. يلا هادو ديال les bébés ديال البرد. شو كيدير تا هو؟ غنمشيو لتما غادي نلقاوه. شوف combinaison كي داير. هاد الحريفيه ما ندويوش على هادشي. هاد Parkside ماركة زوينة، عندي الشنيول ديالهم ما عمرها دار. je pense بان ليا ارنولد شوارزنيغر هو اللي داير لهم الاشهار. ها هو 300 بحال قلتي 14000 ريال، 750 درهم. 750 درهم ثقيل البواطو ديالو بال batterie بكلشي. نزيد نكمل صبروش السيدة. هداكشي ديال الكوزينة ما ندويوش عليه، ال set كامل ديال 200 درهم. المهم كاين كلشي. Tefal قلبوا عليها هنا، غريل هاي نقولها بانيني ديال Tefal 450 درهم. هاي ها هو السمية ديال الموديل كلشي قدامكم. طابيه شوف شحال دايرة، 450 درهم دايرة هنايا. كاين من كلشي كما قلت لك. aspirateur هاد les marques راه مزيانين. هادي غالية كتسوى 50000 ريال، 2500 درهم تقريبا. ولكن ها هو هاي ال numéro de série ديالها، شوف شحال دايرة ماكينة القهوة. كثير كثير هادشي. شو هادشي كامل 10 10 10 25 درهم. كاينه 25 درهم. هادو ديال البرد. كتبقى لابسه في الدار. كلشي حتى من داكشي ديال الطوموبيلات، هذا ديال الحجر، تشري وحده والثانية فابور. كلشي هادشي ديال الدار، الدراري، اللعاب ديال الدراري الصغار، التروتينات هادي ديال السكوتر، يعني كتحول كتولي ربعة في الأول فاش كيكون صغير بحال هكا، فاش يكون جالس حتى كيكبر كتشريها ليه فاش يكون صغير حتى كيكبر. هاهي 4 المراحل، 5000 ريال. هاي بحالها في الزنقة. حنا l'orange. هاي كيعطيوها لك، تبقى تحولها بحال شريتي ليه 4. في الأول تكون بحال هكا فاش يكون صغير انت اللي حاكمو، من بعد هكا، من بعد هكا، وملي يكبر ويولي يطير رجعها ليه بحال هكا. 250 درهم. وصحيحة السلعة ديالهم زوينة. ايوا عندك اسيدي air fryer، هذا داير 750 درهم. شي واحد حلو كاع هنا كيقلبو، فيه جوج ديال les étages، 750 درهم داير. باش كي داير دابا غيبدا وقت الشوا. واحد القضية لاحظتها هنايا، فاش كتوصل وقت الحاجة ما كتغلاش، كترخاص. حنا عندنا سبحان الله فاش كيوصل وقت الحاجة عاد ما كتغلى. غادي بنادم يبدا يدير العواصر في رمضان، fraise يولي ساوي زبالة فلوس. عافية رمضان fraise ولا ساوي شحال؟ 8 درهم. الناس شراتو ب 50 درهم في رمضان. علاش؟ حيت وصلات وقته وعرفوا الناس غيوليو باغيين. ولكن اللي لاحظت هنايا العكس، ال glace مثلا غالي على طول العام. في الصيف شري 3 هز 3، 50% الثمن كيرخاص. دابا غنصور لكم فاش نخرج les parcs، نصور لكم غيولي الشوايه. عندك الحق دير شوايه في كاع les parcs اللي بغيتي. 40 درهم، 2 كيلو ونص ب 40 درهم. ولكن الا شريتي وحده الثانية فابور، فهمتي؟ لا هادي من الامور اللي كانت تلاحظتها بزاف فاش كيكون la saison ديال شي حاجة، ماشي غير la saison ديال شي حاجة، كتكون صافي غتوصل وقتها غتكون مطلوبه، كيرخصوا لها في الثمن. العقلية مختلفة. حنا ملي كتوصل وقت شي حاجة غتولي مطلوبه عاد ما كتغلى في الثمن. هاهي بوش، عجانه ديال بوش، 300 زلوتي، 750 درهم. هاهي ما عرفتش الصراحة بحال هادو واش هميزات ولا لا، الاثمنه ديالهم ديال بصح شحال دايرين، ولكن ديال الدجاج مزيانه. كنحمش البلاستيك انا في هاي. كانت ساويه تقريبا واحد 100 درهم ما كاملاش، وتساوي 50 درهم ديال 46%. ما كيتباعوا هاد السدادات بزاف بوحدهم، ماشي كامل السلعة ديالهم، ماشي السلعة ديالهم. كوفلان كاين كلشي من كلشي. المهم انا جيت غير راه كبير، راه السوبر، راه l'hypermarché راه كبير بزاف، وكاين غير هاد الصف ديال هاد 4 les rayons هما اللي كنجي لهم. صحاب الجرادي، نسيت نقصت لكم هادي، شديتها في يدي وكنت كندير على شي حاجة اخرى. شحال هادي تيليو سيدي بكاع الريوسه اللي غتحتاج، ها هما بهادي اللي كتعاونك تطور كلشي ليه. دايرة سيدي 250 درهم. 300 درهم بغيت نقول، داير 300 درهم بهادي ديالو بكلشي، وفيه garantie 3 سنين. حيت عارفين السلعة ديالهم. هذا 125 درهم، كيهز 5 يطرو. لا جيتو. 5 يترو. كيهز 5 يترو. شا 125 درهم. هاد Parkside عندهم بزاف ديال داكشي. هاديك الحالة نيت 250 درهم هادي، وهذا 300 درهم. كاين شي حوايج بالنسبة اللي عنده الجردة، اللي عنده وعندهم حتى الحوايج ديالهم، فهمتي؟ 125 درهم هذا الحوايج ديالهم، هي ماركة ديال هكا ديال المعلمية، فهمتي؟ donc عندهم الحوايج ديالهم صحاح، تكون الحوايج ديالهم دايرينهم زعما لهاد ال bricolage وهذا، ولكن راه زوينين صحاح. هذا سخون polaire. طولت هنا بارك واقيلا. قدرت تكون شي حاجة بانت لكم وانا ما بانتش ليا وعجباتكم، ولكن الثمن اللي غيبان لك ديروه في 2.5، 2.4، 2.5، هذا هو الثمن، هذا هو الزلوتي بالدرهم. بحال انا كنت شتيها وبان لك الثمن ديالو انا ما قلتهاش. هادشي اللي كاين. نمشيو نهزو بيكالا. بلاصة الخضرة، باش نلقاو شي خضرة ديال المغرب ولا لا، حيت كيكونوا حاطين الراية. شوف كتكون خيزو ديالهم، هذا ديال بولونيا ديالهم. شو دايرو؟ داير 100 ريال الكيلو. يلاه والبارح كان داير 10 دراهم. المهم الفلفله ديال اسبانيا هو المغرب قشعتها. هاي الفلفله ديال المغرب الشا، هاي سلعتنا فين واصله. دايرة سيدي 50 درهم الكيلو. هي هادي. ايوا شي الاخر هنا. ما كايناش شي حاجة اخرى. لا يلا نمشي. les promos ما كاينينش غير في ديك البلاصة، راه كاينين يعني في كلشي، غير هي ديك البلاصة بالضبط كيكونوا مدكسين فيها داكشي كامل اللي صافي هرز دك صافي هز دي. صافي هذا كان هو كوفلاند. ما hypermarché كبير كما قلت لكم، وفيه السلعة ديال الالمان بواحد الثمن اللي رخيص بزاف. هادو اللي قدامي هنايا، هاد الماكينات اللي واقفين فيهم هاد الناس، شتي كتجيب الخاوي ديال القراعي ديالك كامل وكتلوحو تما وكيعطيوك ticket فيه الفلوس، فهمتي؟ ها هو هذا جايب chariot فيه قراعي خاوي، فاش كتلوحهم هنايا هما دايرين لك هادي ديال الاثمنه، شتي كل قرعه وثمنها، فهمتي؟ كتجي تلوح كاع الخاوي اللي عندك صافي، كتاخدو فلوس، ولكن ماشي كاين كيخرج لك فلوس، كيعطيك reçu، داك ال reçu كدوزو في la caisse، فهمتي؟ صافي. لا شوف حالتنا. السلام عليكم.